بسم الله الرحمن الرحيم. يا علي يا عظيم هو الملك القدوس السلام. يا عالم يا حاكم هو الملك القدوس السلام. يا حليم يا كريم هو الملك القدوس السلام. يا طالب يا غالب هو الملك القدوس السلام. يا هادي يا بادي هو الملك القدوس السلام. يا حكيم يا قديم هو الملك القدوس السلام. يا قادر يا مقتدر هو الملك القدوس السلام. يا جليل يا جميل هو الملك القدوس السلام. يا ناصر يا منتصر هو الملك القدوس السلام. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. الحمد لله الذي عرفني نفسه ولم يتركني عميان. الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله الذي جعل رزقي في يديه ولم يجعله في أيدي الناس. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين. وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان معسرا فيسره وإن كان حراما فطهره بحق ضحائك وبهائك وجمالك وقوتك وقدرتك. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. يا علي يا عظيم هو الملك القدوس السلام. يا عالم يا حاكم هو الملك القدوس السلام. يا حليم يا كريم هو الملك القدوس السلام. يا طالب يا غالب هو الملك القدوس السلام. يا هادي يا بادي هو الملك القدوس السلام. يا حكيم يا قديم هو الملك القدوس السلام. يا قادر يا مقتدر هو الملك القدوس السلام. يا جليل يا جميل هو الملك القدوس السلام. يا ناصر يا منتصر هو الملك القدوس السلام. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. الحمد لله الذي عرفني نفسه ولم يتركني عميان. الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله الذي جعل رزقي في يديه ولم يجعله في أيدي الناس. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان معسرا فيسره وإن كان حراما فطهره بحق ضحائك وبهائك وجمالك وقوتك وقدرتك. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. يا علي يا عظيم هو الملك القدوس السلام. يا عالم يا حاكم هو الملك القدوس السلام. يا حليم يا كريم هو الملك القدوس السلام. يا طالب يا غالب هو الملك القدوس السلام. يا هادي يا بادي هو الملك القدوس السلام. يا حكيم يا قديم هو الملك القدوس السلام. يا قادر يا مقتدر هو الملك القدوس السلام. يا جليل يا جميل هو الملك القدوس السلام. يا ناصر يا منتصر هو الملك القدوس السلام. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. الحمد لله الذي عرفني نفسه ولم يتركني عميان. الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله الذي جعل رزقي في يديه ولم يجعله في أيدي الناس. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان معسرا فيسره وإن كان حراما فطهره بحق ضحائك وبهائك وجمالك وقوتك وقدرتك اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا علي يا عظيم هو الملك القدوس السلام يا عالم يا حاكم هو الملك القدوس السلام يا حليم يا كريم هو الملك القدوس السلام يا طالب يا غالب هو الملك القدوس السلام يا هادي يا بادي هو الملك القدوس السلام يا حكيم يا قديم هو الملك القدوس السلام يا قادر يا مقتدر هو الملك القدوس السلام يا جليل يا جميل هو الملك القدوس السلام يا ناصر يا منتصر هو الملك القدوس السلام إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين الحمد لله الذي عرفني نفسه ولم يتركني عميان الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وسلم الحمد لله الذي جعل رزقي في يديه ولم يجعله في أيدي الناس آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله
وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان معسرا فيسره وإن كان حراما فطهره بحق ضحائك وبهائك وجمالك وقوتك وقدرتك. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى